ياو، وفي فيديو اليوم غنوريكم كيفاش غيديروا في عيد الفطر في المغرب. حليوات، هنا كرواسات. دابا لا، خصنا الحوال. واحد حاجة ولا داكادير. يو، السلام عليكم اخوان، كي لاباس عليكم؟ j'espère انكم تكونوا كامل بخير على خير وانت كتشوف الفيديو هذا. الفيديو اليوم غادي يكون اجواء عيد الفطر في المغرب ولا بالضبط في اكادير. اول حاجه، j'espère انكم تكونوا كامل بخير على خير وكنتمنى لكم عواشر مبروك، الصحة السلامة وطول العمر ان شاء الله. رمضان الاخر، donc كنتمنى لكم كاملين استغلوا رمضان في اشياء جميله، ديو الاجر، ديو الحسنات، حتى رمضان شهر مغفرة الذنوب وكيجي غير مرة في العام. في الفيديو هذا غادي يكونوا اجواء عيد الفطر اللي كيكونوا كاملين زوينين والعائلة وكنكونوا قراب من عائلتنا. وحاجه كنوصي بها هي ديروا صله الرحم في العيد، واخا غير ميساجات، appel، حيت صله الرحم فيها اجر كبير. donc باش ما نكثرش عليكم الهضره، let's get started. باخر اخوان، كما كتشوفوا يلاه فايق، باقي عينيا معمشين، باقي وجهي كتشوفوا عينيك تحتهم كحلين. مع تقريبا حتى شي 4 الصباح وفقت مع 5 ونص، donc نعسي ساعة ونص، مع كنت شوية مريض، زايد راكم عارفين العيد وكذا ما كديكش النعاس. المهم دابا يلاه فايق، اول حاجة غنديرو نمشيو نغسلو وجهنا شي شوية باش نديرو شوية بشار وكذا. البارح يلاه حسنت لحت لكم فيديو الحسنه، اللي ما جا ما شافو ها هو يطلع لكم هنا وغتلقاو لي في ال description. دابا لا غسلنا وجهنا كما كتشوفوا في الزيت نجيب الماء وغادي ندير l'étape الثانية هي مسح الفوطه وصافي على التوقت. اسهل حاجة عند الدراري تقادو الماء والفوطه. السلام عليكم. دابا نمشيو نبدلو حوايجنا، ودابا غنبدلو حوايجنا كما كتشوفوا. فوقيه العيد هذا العام هي هذه باللون الخضر. المهم نقول لك جاتكم في commentaire، ودابا ندير لكم العاب خفيفه. 1 2 3. هذه لبسه العيد كما كتشوفوا، داكشي ناضي كناضي. بغيت نوريكم البلغه ولكن المهم هي بلغه. وكما شفتوا اخوان، اخيرا كملنا اللباس، تقدينا. المهم فوقيه صلايه فوقيه، داكشي ناضي كناضي كما كتشوفوا. المهم هي اللبسه كيف دايرة، ودابا نمشيو نصليو. راه كما شفتوا الصباح هذا دابا تقريبا هادي 6:30 وغيصلوا مع ديك 7 pile. donc غنخرجوا دابا باش نمشيو نشدو بلاصة، مع راه كيكون تما عامر بزاف. اللهم اجعلنا لك من والحمد لله. الحمد على ما هدانا، اللهم اجعلنا لك من الشاكرين. سبحان الله والحمد لله. تعرفنا تصور. كتشوفوا هذا هو فطور العيد، هنا حليوات، هنا كرواسات، هنا شي لعيبات حتى هما، هنا شي لعيبات، هنا في الطبسيل كاين شي حليوات مازال ما جابوهم. وهذا مكان فطور بسيط جدا، غناكلو وغنمشيو. هادي ال tripod اللي كنصور عليه كما كتشوفوا، و هذا انا كما كتشوفوني غنمشي دابا نقصي من ورا، ندير لكم dégustation قدامكم شي لعيبه. بسم الله، قصي غادي، بسم الله بسم الله. نرجع دابا هادي خصنا بها رمضان زوينة. شو اكادير كي ولات كيرجعوها، ربي السلام. المهم هادي اكادير اللي ما عمر شافها ولا اللي كان شافها شحال ما شافهاش باقي. اش بيديروا هنا؟ اش بيديروا هنا؟ بحال الطوبيس ياك، سميتو عندي واحد السمية في شكل، ماشي طوبيس، بين tram bus. المهم ها فين غيكون قضية مرونة ديال بصح. هذا مكان اكادير مرونة ديال بصح، بيدير فيها ال tram bus. غنشوفو في الاخر ملي غادي نتقادو كلشي غندير لكم شي فيديو عليه هو بوحدو كيفاش غنمشيو نجربو ونشوف كي داير. donc الا باش تشوفو خلي معاك like، commentaire. ودابا نشوف نقطعو ال chantier طوبيس هيدي. يلا. اول حاجة باغي نشارك معاكم في وسط ال vlog، واخا vlog ديال العيد شي كاملو، كنت ديزيت بان ليا اول مدرسه قريت فيها، ابتدائي ديالي، التحضيري، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. كانت ديال privé سميتها Le Petit Savon، عين الصغير. دابا نوريها لكم، دابا ولات مهجوره، كاينه في اكادير تقريبا بين 8 ديال المسيره. الناس اللي قراو فيها شحال، المهم 2000 2007، 2006، والله ما عقلت السنين. دابا نوريكم كي وليت. جينا نلقى واحد التيفو ديال الحسنيه مولود اكادير، ديما حسنيه. المهم ما عرفتش تصيبو هذا، واقيلا باينة فيه جديد، يلاه تصيبها شي ايامات. كما كتشوفوا كتبوا لي كيجيكم في commentaire زعما على 10، واخا ماشي انت حسني، المهم كتب لي كيجيك في commentaire على ماشي على حسب الفرقة ولكن على حسب الرسمه، زعما كي جاتك الرسمة داك اللي رسم هاد الرسمة هادي كي جاتك. المهم راه كيبان هكا زوين، انا نزيد لكم اكثر. ها هو كيفاش كيبان les détails ديالو وداك كامل. واش ياسين، بصحة الغدا. الله يعطيكم الصحة، الصحة غدا إخوان. دابا راه كنتغداو من ما صلينا وفطرنا ودرنا جميع الأشياء اللي كديروها في نهار العيد، والدغمة هادي في حقكم الجنة إن شاء الله. دابا كندير dégustation. بطبيعة الحال الماكلة ديال الوالدة تاعي راه ناضية 100%، كيفاش ماشي نقول ما ناضياش، ما يمكنش. ملي كتفرج في الفيديو تحية لك، إلا قلت ما ناضياش مرة أخرى ما طيبليش. المهم تحية لكم، حقكم الجنة إن شاء الله. دابا نتغداو. وهذا يكون هو الاخر ديال الفيديو. درنا vlog على عيد الفطر كيدوز النهار كيفاش داز في المصلى، في الفطور، في الحوايج، في كلشي داكشي، مشينا عند العائله. المهم داز النهار زوين، كنتمنى لكم نتوما دوزتوا نهار زوين مع عائلتكم، الناس اللي كاينين في الغربه. الله يحسن عوانكم وصافي. وهادشي اللي كاين في الفيديو هذا، ما تنساش معاك دير like، دير commentaire، partager الفيديو فيسبوك. و حاجة وحده بنقول لكم، اللي ما عندوش فيسبوك ديالي هي la page طلع لكم هنا، دخلوا لها كاملين تابونوا فيها. بالنسبة اللي عنده جمع 6 وبغيت يتفرج الفيديو تاعي كنلاحو فيسبوك. وهذا ما كان، كنتمنى يكون الفيديو خفيف على قلبكم وعجبكم. في les commentaires خلوا لي اي فكرة ديال الفيديو الجاي، وكما ديما bye bye، تهلاو. Yeah.